لعلنا لم نفترق أبدا. أتعرفني؟ بكى الولد الذي ضيعته. لم نفترق لكننا لن نلتقي أبدا. وأغلق موجتين صغيرتين على ذراعيه وحلق عاليا. كم من الوقت قضى منذ اكتشفنا التوأمين، الوقت والموت المرادف للحياة، ولم نزل نحيا. كأن الموت يخطئنا فنحن القادرين على التذكر، قادرون على التحرر، سائرون على خطى قلقاج الخضراء من زمن إلى زمن. وقلت إن مت انتبهت، لدي ما يكفي من الماضي وينقصني غد، سأسير في الدرب القديم على خطاي على هواء البحر. لامرأة تراني تحت شرفتها ولم أملك من الذكرى سوى ما ينفع السفر الطويل. وكان في الأيام ما يكفي من الغد، كنت أصغر من فراشاتي ومن غمازتين. خذ النعاس وخبئيني في الرواية والمساء العاطفي، وخبئيني تحت إحدى النخلتين وعلميني الشعر. قد أتعلم التجوال في أنحاء هومر، قد أضيف إلى الحكاية وصف عكا، أقدم المدن الجميلة، أجمل المدن القديمة. علبة حجرية يتحرك الأحياء والأموات في صلصالها كخلية النحل السجين، ويضربون عن الزهور ويسألون البحر عن باب الطوارئ كلما اشتد الحصار. وعلميني الشعر، قد تحتاج بنت ما إلى أغنية لبعيدها. خذني ولو قصرا إليك وضع منامي في يديك، ويذهبان إلى الصدى متعانقين كأنني زوجت غبيا شاردا لغزالة، وفتحت أبواب الكنيسة للحمام. وعلميني الشعر، من غزلت قميص الصوف وانتظرت أمام الباب أولى بالحديث عن المدى وبخيبة الأمل. المحارب لم يعد أو لن يعود، فلست أنت من انتظرت.